السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في نادي العلوم. النهاردة إن شاء الله هنكمل مع بعض رحلتنا في مفهوم اللي بيتكلم عن الوقود اللي هو المفهوم التاني، وهنبتدي مع بعض في الدرس التاني تحديدا. احنا الحمد لله خلصنا الدرس الأول في الوقود، وكمان طبعا أكيد كنا مخلصين الأجهزة والطاقة. وأحب أفكرك إن احنا بنحل مع بعض التقييمات، سواء الأداء الصفي سواء الأداء المنزلي اللي هو الواجب، أو حتى التقييم الأسبوعي اللي هو بيبقى 3 اختبارات. فأنت لو أنت في سنة رابعة، خش في القناة ولف لفة كده وهتلاقيني منزل لك شرح المنهج كامل، وكمان بنحل تقييمات. فالنهاردة إن شاء الله يلا هنبتدي مع بعض في الدرس التاني في المفهوم التاني اللي هو الوقود. سمي الله وصلي على النبي وخلينا بقى نبتدي. بنبتدي بنشاط 4 واللي بيتكلم عن أنواع الوقود. احنا كنا اتكلمنا عن الوقود في الدرس الأول. طيب تعالى بقى نشوف النهاردة هنتكلم عن ايه. يعتبر نقط أقدم أنواع الوقود التي استخدمها الإنسان. ايه رأيك؟ هل البنزين ولا الخشب؟ هو بيقولك أقدم أنواع الوقود، يعني حاجة قديمة. تفتكر الإنسان زمان خالص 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 من 2000 و3000 و4000 سنة، هل كان بيستخدم البنزين؟ لا، ما كناش لسه بنعرف ازاي نستخرج البنزين من النفط. امال كان بيستخدم مين؟ كان بيستخدم الخشب. تمام. طيب، أنواع الوقود. ينقسم الوقود حسب طريقة تكوينه إلى نوعين، هما الوقود الحيوي وحاجة اسمها الوقود الحفري. يبقى تاني بقى، يبقى الوقود عندي منه نوعين. نوع اسمه وقود حيوي، وحاجة اسمها وقود حفري. طيب واحدة واحدة بقى. تعال نبتدي بالوقود الحيوي. بص، كلمة حيوي جاية من كلمة كائن حي، حياة يعني. فالوقود الحيوي ده أكيد ليه علاقة بالكائن الحي. تعال نشوف. يسمى الوقود الحيوي بهذا الاسم لأنه يرجع في الأصل، بص، إلى الكائنات الحية مثل النباتات. طيب، يبقى الوقود الحيوي ده مصدره الكائنات الحية أو الكائن الحي. الوقود الحيوي ده عبارة عن إيه؟ وقود ينتج من الكائنات الحية التي يمكن زراعتها، ده الوقود الحيوي. يعتبر الوقود الحيوي من مصادر الطاقة المتجددة لأنه يتجدد باستمرار مع نمو النباتات. يعني إيه الكلام ده؟ أنت عارف إن النباتات، هل في حاجة اسمها إن نصحى الصبح كده نلاقي إن مفيش نباتات عندنا؟ هتقولي لأ، النباتات هي أصلا جزء أو هي أساس الحياة. ده مفيش حياة هتكون على كوكب الأرض من غير نباتات. إذا طول ما احنا في حياة، إذا النباتات موجودة. إذا فالنباتات حتى لو في نبات مات، في نبات تاني بيطلع مكانه. نبات مات، في نبات تاني بيطلع مكانه. يعني متجدد ولا مش متجدد؟ لا متجدد، متجدد. وبالتالي الوقود اللي هينتج عنه هيكون برضو وقود متجدد. جميل يا ولاد. طيب، من أمثلة بقى الوقود الحيوي الخشب. ازاي يعني؟ هو انت الخشب ده بتجيبه منين؟ انت بتجيبه من الأشجار. الخشب بتاع الشجر، ما هو الشجر ده ايه في الأول وفي الآخر؟ ما هو ده نبات. صح صح. الفحم النباتي. وحاجة اسمها الوقود الحيوي السائل. طيب واحد على الخشب. يعتبر الخشب من أقدم أنواع الوقود. بص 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 بص، ده احنا حتى لسه مجاوبين السؤال ده فوق. اه، يبقى احنا كنا حالين صح. يعتبر الخشب من أقدم أنواع الوقود، ولا يزال يستخدم على نطاق واسع في جميع أنحاء العالم. ماشي. الفحم النباتي بقى يصنع من الخشب. يبقى الفحم النباتي ده منين؟ ده جه من الخشب. يبقى الخشب، وعندي الفحم النباتي. الفحم النباتي جه من الخشب، ويعد أنواع الوقود المهمة. الوقود الحيوي السائل ينتج من تحويل بعض النباتات مثل رقائق الخشب والذرة والعشب إلى وقود سائل، اللي هو زي اللي بنستخدمه في البنزين. ترشيد استهلاك الوقود الحيوي. رغم أن الوقود الحيوي وقود متجدد زي ما اتفقنا، لكن الإسراف في استهلاكه يؤدي إلى نفاذه، لذا يجب علينا ترشيد استهلاكه. ودي قاعدة عامة يا ولاد. أي مصدر للطاقة عندنا أو أي حاجة ربنا وهبها لنا، لازم دايما إن احنا نكون راشدين في استخدامها. يعني ايه راشدين؟ يعني ما اصرفهاش، يعني مش عشان عندي منها كتير فخلاص بقى اهملها وبعزق فيها بقى. لا، دايما اكون استهلكها بحكمة. طيب، يستخدم الخشب كوقود حيوي ونحصل عليه من قطع أشجار الغابات. اتفقنا. عملية قطع الأشجار باستمرار وبشكل سريع تؤدي إلى ما يسمى بإزالة الغابات، مما يؤثر سلبا على البيئة. ليه بقى يا ولاد؟ لأن البيئة أصلا مبنية على فكرة النباتات والغابات.
فانت لما تشيل الغابة فانت أثرت بشكل سلبي أو وحش على البيئة. طيب، تستغرق بعض الأشجار لتنمو وتصل إلى ارتفاعها الكامل فترة زمنية طويلة تقترب من عمر مين؟ الإنسان. طيب، الوقود الحفري، يبقى احنا خلصنا الوقود الحيوي، تعالوا ناخد مع بعض الوقود الحفري. يتكون الوقود الحفري من بقايا الكائنات الحية التي دفنت سريعا تحت طبقات الأرض منذ ملايين السنين. يعني إيه يا ولاد؟ يعني أنا عندي الوقود الحيوي ده جه منين؟ ده جه من النبات. أمال الوقود الحفري جه منين؟ جه من الكائنات الحية الأخرى غير النباتات. يبقى لو بتتكلم على كائنات حية اتدفنت تحت الأرض ده حفري، بتتكلم عن نباتات يبقى حيوي. عرفتوا الفرق؟ طيب، الوقود الحفري وقود ينتج من تحلل يعني موت. عارفين انتوا يا ولاد، بعد ما تشوف مثلا قطة مرمية في الشارع أو كلب مات في الشارع، مش بتلاحظ بعد مدة أسبوعين 3 إن أجزاء من جسمه بدأت إنها ما تبقاش موجودة كأنها اتاكلت؟ هو ده بقى التحلل. يبقى التحلل ده حاجة بتحصل بعد ما تموت أو بعد ما الكائن الحي يموت. فالوقود ده بينتج من تحلل بقايا النباتات والحيوانات التي عاشت على سطح الأرض منذ ملايين السنين. طيب، يعتبر الوقود الحفري من مصادر الطاقة غير المتجددة لأنه لا يمكن تجديده بسهولة ويستهلك بمعدل أسرع من معدل تكوينه. لأن بكل بساطة أنت عشان تجيب وقود حفري محتاج كائن حي مات تحت الأرض من ملايين السنين. حلو، وبالتالي ده حاجة صعبة جدا إنك تنتجها أو تكونها. وبالتالي عشان كده نسبيا بيتم استنفاذها بسرعة وبتكون طاقة غير متجددة. طيب، من أمثلة الوقود الحفري يبقى الفحم اللي احنا بنستخدمه، النفط، بنزين، الغاز الطبيعي. فكل دي حاجات بنقول عليها مصادر طاقة غير متجددة. طيب، ازاي بقى تكون الوقود الحفري؟ من حوالي 300 مليون سنة كانت أجزاء كبيرة من سطح الأرض مغطاة بالمستنقعات. ماشي. عند موت النباتات والحيوانات الموجودة حوالين المستنقعات دي دفنت تحت مئات الأمتار. حلو، يبقى أنا عندي مستنقع بيعيش حواليه كائنات حية، حيوانات مثلا. الحيوانات دي لما بتموت بتدفن تحت أمتار من الطينة والرمل والصخور. تراكمت بقايا النباتات والحيوانات الميتة تحت طبقات سطح القشرة الأرضية ثم تحللت بفعل حرارة الأرض والضغط إلى وقود حفري. تمام، زي ما هي موضحة في الصورة هنا يا ولاد. طيب، يختلف نوع الوقود الحفري حسب نوع البقايا المتحللة كالتالي. ازاي؟ الفحم والنفط والغاز الطبيعي. ازاي؟ الفحم ده تكون من تحلل بقايا النباتات الجافة بعد أن غطتها مئات الأمتار من الطين والصخور. لكن النفط والغاز الطبيعي يتكون من تحلل بقايا الحيوانات البحرية. يبقى النفط والغاز الطبيعي هلاقي أكتر في البحار ولا في اليابس؟ لا، بما إنه بينتج من حيوانات بحرية بحر يبقى دي أكيد هلاقيها كتير جدا في المسطحات المائية في المية، البحار والمحيطات. لكن الفحم غالبا هلاقيها في اليابس. تمام يا شباب؟ طيب. يستغرق تكوين الوقود الحفري ملايين السنين، وهذا يعني أن معدل استهلاكه أسرع من معدل تكوينه. يعني احنا بنستخدمه أكتر ما بيتكون، وبالتالي بيخلص أسرع، وبالتالي بيستنفذ، وبالتالي بيبقى صعب جدا تجدده. تمام. طيب، ملحوظة: البنزين هو وقود مشتق من النفط. يعني أنا عندي النفط بطلعه أو بستخرجه، بعمل له عملية معينة عشان أطلع منه البنزين. تمام يا شباب، بقى احنا عشان نعمل بنزين لازم يكون معانا نفط الأول. الفحم النباتي ينتج من أخشاب النباتات اللي هو عبارة عن وقود حيوي، بينما الفحم ينتج من بقايا النباتات المتحللة التي تعرضت للضغط والحرارة من السنين اللي هو وقود حفري. يبقى لو نفترض ان عندي نبات هتقولي ده ممكن يبقى وقود حيوي وقود حفري. تمام. طب ايه الفرق بقى؟ لو قلتلك ان ده نتج
ده عبارة عن مثلا نتج من أخشاب النباتات وسكت، يبقى ده وقود حيوي. أخشاب النباتات أو أخشاب الأشجار ده وقود حيوي. لكن لو جيت بقى كلمتك عن النباتات تحللت ونزلت تحت الأرض وتعرضت للضغط والحرارة، صح؟ الحاجات دي بما إنها تكونت تحت الأرض فإحنا محتاجين عشان نوصل لها نحفر، فعشان كده سموها وقود حفري. تمام؟ طيب، علل. يعتبر الوقود الحفري من مصادر الطاقة غير المتجددة لأنه يستهلك بمعدل أسرع من من تكوينه زي ما قلنا. طيب نشوف المقارنة دي، بنقارن بين الوقود الحيوي والوقود الحفري. الوقود الحيوي هو وقود ينتج من الكائنات الحية التي يمكن زراعتها، لكن الحفري ده ينتج من تحلل البقايا بتاعت الكائنات الحية والحيوانات اللي عاشت منذ ملايين السنين. الأمثلة: الخشب، الفحم النباتي، الوقود الحيوي السائل، وهنا إن الفحم والنفط والبنزين والغاز الطبيعي. طيب، اتفقنا إن الوقود الحيوي ده متجدد، لكن الغير الحفري ده مصدر طاقة غير متجدد. تمام. نشاط بقى 5، بنتكلم عن النفط والماء. تنقسم مصادر الطاقة الطبيعية الموجودة حولنا إلى نوعين: مصادر طاقة غير متجددة ومصادر طاقة متجددة. زي ما اتفقنا، مصادر الطاقة غير المتجددة هي مواد طبيعية وتستهلك بمعدل أسرع من إمكانية تجددها أو إنتاجها. تمام. من أمثلة مصادر الطاقة غير المتجددة تاني بنقولهم تاني: الفحم، النفط، الغاز الطبيعي، والبنزين. يبقى دي أمثلة مصادر الطاقة غير المتجددة. النفط: يعد النفط من مصادر الطاقة غير المتجددة، لذا يجب علينا ترشيد استهلاكه حتى لا ينفذ. يعتقد العلماء أن النفط تكون نتيجة تحلل الكائنات البحرية بعد موتها، حيث يستخرج النفط من باطن الأرض كالآتي: ماتت الكائنات البحرية واستقرت بقايا في قاع المحيط، تغطى هذه البقايا سريعا بطبقات من الرواسب والصخور. عشان كده بتكون تحت الأرض، محتاجين إن احنا نحفر عشان نوصل لها. تضغط هذه الطبقات على بقايا الكائنات لتنتج ضغطا هائلا وحرارة. تتحول هذه البقايا بفعل الضغط والحرارة مع مرور الزمن إلى نفط. علل. يجب علينا ترشيد استهلاك النفط لأن النفط من الموارد غير المتجددة فينفذ بسرعة إذا لم يتم استهلاك، وعشان كده لازم إن احنا نكون راشدين معاه. وهنا بقى بنتكلم عن مصادر الطاقة المتجددة. هي مواد طبيعية يمكن تجديدها بعد وقت قصير من استخدامها، على عكس مصادر الطاقة غير المتجددة زي المية، الرياح، والشمس. المية تعد من مصادر الطاقة المتجددة، وبرغم من ذلك لابد من ترشيد استهلاكها. لذلك لازم نتعامل معها بحرص وما نهملهاش وما نعملهاش إهدار أو نلوثها. إذا تعرضت الماء للتلوث فقد يصبح غير صالح للاستخدام. طرق ترشيد استهلاك النفط والماء: النفط تقليل استخدام السيارات الخاصة واستخدام وسائل النقل العام. المية عدم تلويث الماء واستخدام طرق ري حديثة. يختلف التركيب الكيميائي للماء عن التركيب الكيميائي للنفط، لذلك فهما لا يختلطان. علل. يعتبر الماء من مصادر الطاقة المتجددة لأنه يتجدد بعد وقت قصير من استخدامه. وهنا يا ولاد، على أي حاجة يعني أي طاقة متجددة نقول عليها إنها طاقة متجددة، هتقولي ليه؟ عشان هي تتجدد بعد وقت قصير، مش محتاجين سنين عشان تنتج تاني. يعد النفط والماء مصدرين مختلفين للطاقة لأن الماء مصدر طاقة متجدد بينما النفط مصدر للطاقة غير متجدد. تمام. هنا مقارنة بين المصادر المتجددة والغير متجددة. المتجددة دي مواد طبيعية يمكن تجديدها بعد وقت قصير من استخدامها، لكن الغير متجددة دي مواد طبيعية تستهلك بمعدل أسرع من تجددها، زي المياه، الرياح، الشمس، زي النفط، الفحم، الغاز الطبيعي، والبنزين. تمام. تعالوا نحل مع بعض شوية بقى أسئلة على الدرس التاني. السؤال الأول بيقولك: يعتبر نوع وقودا مشتقا من النفط. قلت لك النفط ده بنشتق منه بنطلع منه الفحم ولا البنزين؟ لا، سامعك بتقول لي البنزين. لسه كاتبها لك شرحها لك فوق. يستهلك الفحم بمعدل نقط من إمكانية تجدده. إيه رأيك؟ الفحم ده بنستهلكه بمعدل بطيء ولا سريع من إمكانية تجدده؟ يعني هل بيتجدد بشكل أسرع ولا بنستخدمه بشكل أسرع؟ هتقولي إن إحنا بنستهلكه أسرع من إن هو بيتجدد، عشان كده بنعتبر إن هو مصدر طاقة غير متجدد. طيب،
استخدام القدماء نقاط كوقود، وذلك قبل اكتشاف البنزين. اتفقنا من أقدم الحاجات اللي بنستخدمها كوقود هي مين؟ هي الخشب. يعتبر من أمثلة الوقود الحفري. ها يا ولاد فكروا، الوقود الحفري افتكروا النفط، لأن الباقي ده عبارة عن وقود حيوي. طيب، أصل تكوين النفط هو إيه؟ النفط ده جه منين؟ ثانية. النفط ده مصدر طاقة غير متجدد، صح ولا لأ؟ صح. طيب، وبالتالي احنا قلنا إن هو بقايا كائنات إيه؟ بحرية، لأن بقايا النباتات والخشب ده جاي منين؟ جاي تبع الوقود الحيوي. أي المواد التالية من أمثلة الوقود الحيوي؟ مين هو الوقود الحيوي هنا يا ولاد؟ هتقول لي الخشب. صح ولا غلط؟ يمكن تحويل بعض النباتات إلى وقود سائل. تعالى أفكرك، كنا جبنا سيرتها دي. مين بقى اللي ينفع نحوله لوقود سائل؟ ينتج من تحويل بعض النباتات زي رقائق الخشب والذرة والعشب. رقائق الخشب والذرة والعشب. تعالى بقى نشوف بعض النباتات الوقود سائل. ما هي الأمثلة اللي احنا قلناها دي هي عبارة عن نباتات. العشب ده نبات، الخشب ده جاي من نبات، إذن فالإجابة صح. الماء والنفط من الموارد المستخدمة في إنتاج الطاقة. إيه رأيكم يا ولاد؟ أيوه الإجابة صح. يمكن ترشيد استهلاك الماء لأنه مصدر طاقة غير متجدد. لا، ده هو مصدر طاقة متجدد. ينتج الوقود الحفري من تحلل بقايا الكائنات الحية. إجابة صحيحة. اتفقنا إن هي كائنات تحللت تحت الأرض منذ ملايين من السنين. كده يا ولاد نكون شرحنا الدرس التاني وحلينا عليه. إن شاء الله نتقابل مع بعض في الدرس الثالث والدرس الرابع والخامس من المفهوم التاني اللي هو بعنوان الوقود، علوم الصف الرابع الابتدائي للترم التاني المنهج الجديد 2026. كان معاكم محمد من نادي العلوم. سلام.